كيبدا الفيلم ديالنا في واحد الغابة سميتها ارض العزة. في هذه الغابة كاينين جميع انواع الحيوانات وكلهم عايشين في سلام وهدوء بلا مشاكل ولا صراعات، تحت الحكم الاسد العادل موفاسا اللي تيبغي وتيحترموا كاع الحيوانات. الحيوانات كاملين تجمعوا في الغابة حيت الحاكم ديالهم موفاسا زاد عنده شبل وسماه سيمبا. الحيوانات فرحوا بزاف حيت سيمبا هو اللي غادي يكون ملك ارض العزة من مور ما يموت باه. جا القرد الحكيم رافيكي وهز سيمبا من عند مو سرابي وراه للحيوانات. الحيوانات كلهم فرحوا ورحبوا به. واحد الكهف كيبان الاسد سكار اللي هو خو الملك موفاسا وعم سيمبا، وكان ما حضرش مع الحيوانات حيت حقد على سيمبا اللي غادي ياخذ الحكم. وصل عنده الطائر زازو وقال ليه الملك غضبان منك حيت ما حضرتيش مع الحيوانات. سكار ما داهاش في هضرته وبغى ياكل زازو. ثم وصل الملك موفاسا وقال ليه بعد من الطير وسولو علاش ما جيتيش لحفل تنصيب سيمبا امير المملكة. سكار قال ليه انا نسيت واش كاينه شي حفلة، وعطى ظهره للملك باش يمشي. موفاسا قال لي اخر مرة تعطيني ظهرك وانا كنهضر معاه، وفكروا ان سيمبا هو اللي غادي يرجع ملك من غادي يكبر. جاوبوا سكار باستهزاء عاش الملك ومشى. زازو قال للملك خاصك تجري على سكار من المملكة حيت باينة فيه الغدر، وموفاسا جاوبو ما نقدرش ندير هكا مع خويا حيت ارض العزة بلادو حتى هو. كنشوفوا القرد رافيكي كيجمع الحشرات المضيئة وحفر بيهم في الشجرة، رسم الوجه سيمبا باش يبقى في التاريخ وفرح بزاف موراها. دازت الايام وكبر سيمبا شوية، فاق في الصباح ومشى يفيق باه موفاسا حيت كان مواعدو غادي يديه يوريه المملكة ديالهم. موفاسا مشى لواحد الصخرة عالية باش يوري لسيمبا الحدود المملكة، وهي اي ارض قاسها الشمس قدام عينيه. موراها بدا كيعطي النصائح لسيمبا، قال له فاش تكون ملك خاصك تحمي المملكة وتحتفظ عليها. سيمبا قال له واش غادي نحكم هاد الارض كاملة حتى الارض المظلمة مورا الجبل. موفاسا جاوبو ديك البلاصة ماشي ديالنا وما خاصك تمشي ليها نهائيا. سيمبا قال لي انا غادي نرجع ملك وخاصني نحكم كل شيء. موفاسا جاوبو الملك الحقيقي هو اللي يعرف يعطي كيف ما كياخذ حيت الحياة خاصها التوازن. ديك الساعة وصل زازو اللي بدا يعطي التقرير ديالو للملك موفاسا. موفاسا كان مشغول كيعلم سيمبا كيفاش صيد طير زازو بلا ما يحس، وسيمبا قدروا يشدو وزازو تخلع ومشى بحالو. الملك بدا يضحك مع سيمبا، عجبو هذا الشيء اللي دار، ولكن زازو رجع وقال للملك باللي الضبوع دخلوا للمملكة وبداو يصيدوا فيها. موفاسا قال لسيمبا رجع انت بحالك، ومشى كيجري باش يحمي ارض العزة. زازو رجع سيمبا لبلاصتو باش يلعب مع الاشبال الصغار، وسيمبا كان طالع له الدم حيت باغي يمشي مع باه، وبقى تابع واحد الحشرة صغيرة حتى لقى راسو قدام عمو سكار اللي كان فوق واحد الحجرة عالية. شاف سيمبا قال ليه بعد مني وسير تلعب، ولكن سيمبا بقى حداه وقال ليه با قال لي انا غادي نحكم ارض العزة منين نكبر، غادي نولي عليك ملك حتى انت. سكار بالخبث ديالو جاوبو يمكن موفاسا ما عاودش ليك على المقبرة ديال الفيوله اللي كاينه في la fin ديال المملكة، حيت ديك البلاصة غير ديال الشجعان وانت مازال جبل صغير وما يصلحش لك تمشي لتما. وقال له عندك تقول لشي حد انا اللي وريتك ديك البلاصة، وهذا الشيء كان كافي باش سيمبا يشدو الفضول. سيمبا مشى وخدا صديقته نالا زعما باش يلعبوا، غادي نمشيو للمقبره ديال الفيوله نكتشفوا اشنو تما. نالا قالت له ديك البلاصة خطيرة وممنوعه علينا، ولكن سيمبا قرر يمشي. في طريقهم تلاقاو زازو. زازو قال لهم انا فرحان حيت شفت الملك والملكة ديال المستقبل، ولكن انا عارفكم فين غادي تمشيو. سيمبا ما داهاش فيه وجرى هو ونالا بين الحيوانات توصلوا للحدود ديال المملكة. ديك الساعة زازو خلاهم ومشى يعلم الملك موفاسا شنو داروا. سيمبا كمل طريقه مع نالا وهما كيلعبوا حتى لقاو راسهم قدام المقبرة ديال الافيال. ديك البلاصة كتجيب الخوف وكانت عامرة بالهياكل ديال الحيوانات، ولكن الفضول خلى سيمبا يزيد يكتشف ديك البلاصة. نالا بدات كتحس بالخوف وحاولت مع سيمبا باش يرجعوا حيت بعدوا بزاف، ولكن سيمبا بغى يزيد يدخل لداخل كتر. ديك الساعة حسوا بشي حركة غريبة تما وبداو كيشوفوا الضباع كيبانوا واحد مورا الاخر قدام سيمبا ونالا حتى دوروهم وداروهم الوسط. الضباع قالوا بلي العشاء اليوم غادي يكون ملكي، وبانت القائده ديال الضباع اللي سميتها شينزي، وقالت لسيمبا كنت كنتسنى هاد الفرصة من شحال هادي. القوانين ديال موفاسا ما كتطبقش عند الضباع في المقبرة ديال الافيال. تما جا زازو وقال لشينزي سيمبا غلط حيت دخل الارض ديالكم، ولكن عندك تعدي عليه حيت هكا غادي تبدا يحرب مع موفاسا. شينزي ما دادهاش هضرته وبغى تهجم على سيمبا. سيمبا بدا هربان هو ونالا من الضباع اللي تابعينهم، ومنين خرجوا من واحد النفق لقاو الضبوعه كيتسناوهم ومحاصرينهم. سيمبا بدا كيزقر باش يخلعهم وهما بداو يضحكوا على الصوت ديالو، وعلى غفلة تخلعوا كاملين من الصوت الزئير ديال موفاسا، حيت هنا وصل باش يعتق سيمبا ونالا. ومن بعدها بعد الضبوعه عليهم وقال لشينزي اخر مرة ديري هكا. شينزي جاوبته وهي معصبة ما غاديش نقرب لسيمبا عاوتاني. موفاسا خدا سيمبا ونالا ومشاو من ديك البلاصة. موراها قال لزازو وصل نالا عند امها حيت هو بغى يهضر مع سيمبا. زازو رغبو ما يغوتش على سيمبا حيت ما سمعش هضرته، ويتفكر حتى هو باللي كان باغي يعرف كلشي منين كان قدو. موفاسا جاوبو خاصني نعلم سيمبا درس، قال له يدير داكشي اللي قلت لك. زازو دا نالا ومشاو من البلاصة، وموفاسا قال لسيمبا انت تعمدتي ما تسمعش لهضرتي، وهذا الشيء اللي درتي عرض المملكة كامل للخطر وكانت غادي تموت فيه نالا. سيمبا جاوبو انا كنت باغي نوريك بلي انا شجاع وما كنخافش بحالك. موفاسا قال ليه الشجاعة كتكون ملي ما كيبقى قدامك حتى حد. الحل، وانا حسيت بالخوف حيت عرضتي حياتك للخطر. وبدا يلعب موفاسا شوية مع سيمبا وسولو سيمبا على النجوم اللي في السماء. موفاسا قال له هذوك الارواح ديال الملوك اللي قبل منا، وفي واحد النهار حتى انا غنكون شايفك من تما ونعاونك الا احتاجيتيني. الدواعه كانوا في بلاصتهم كيهضروا على اشنو وقع ليهم اليوم. تما بان ليهم سكار وقال لهم انتم عايشين مشردين هنا، وملي صيفط لكم سيمبا ونالا ما قدرتوش تساليو معاهم، وراه هذا اتفاق مع شينزي باش يقتلوا موفاسا وهما يعاونوه، ومنين يرجع مالك غادي يخليهم يعيشوا في الغابة ويصيدوا الحيوانات كما بغاو. وصافي اتفقوا على الخطة اللي غادي يديروا باش يقتلوا الملك موفاسا وولدو سيمبا. نهار الثاني سكار دا معاه سيمبا لواحد الواد في المملكة وقال ليه راني عارف باللي موفاسا مقلق منك، واقترح عليه يبقى في هذا الواد باش يتدرب مزيان على الزئير باش يولي صوته مجهد بحال اي اسد كبير، وهكا موفاسا ما غاديش يبقى يشوفك ويعاملك على اساس مازال جبل صغير، وغادي يعرفك كبرتي وقد على راسك. وتما مشى سكار وخلى سيمبا في الواد بوحدو، وعطى الاشارة للضبوعه باش يبداو الخطة اللي اتفقوا عليها. هنا بداو الخطة اللي خاصهم يهاجموا الحيوانات البرية اللي غادي يخافوا ويهربوا من جهة الواد اللي فيه سيمبا. سيمبا بغى يهرب منهم ولكن ما قدر يدير حتى حاجة وسط داك القطيع الهايج. هنا سكار مشى عند خوه موفاسا وقال ليه راه سيمبا محاصر وسط قطيع بري هربان، وموفاسا تخلع ومشى كيجري باش يعتق ولده اللي معلق فوق واحد الشجرة. سكار جا مع موفاسا وراه سيمبا فين كاين. هنا موفاسا مشى كيجري من فوق الصخر ووصل عند ولده وحاول يشدو ولكن طاحو، وقدر يشدو وداه لواحد البلاصة امنه. موفاسا حاول يطلع مع الصخر، وهنا جا خوه سكار اللي شاف ليه الغدر في عينيه. موفاسا طلب المساعدة من خوه باش يعاون يطلعو، ولكن سكار دار العكس وقمشو في يديه. من بعد لاحوه من فوق الجرف وطاح الملك في الارض قدام ولدو سيمبا، ومشى سيمبا كيجري باش يطمئن عليه. هنا لقاه مات وكثرة الحزن عليه نعس في الحضن ديالو. جا سكار لعندو وقال لسيمبا باللي ما خصوش يرجع للمملكة دابا، حيت كلشي غادي يقول ليه انت السبب في موت الملك وغادي يقتلوه، وقال ليه خاصك تهرب دابا وما ترجعش. سيمبا بالبراءة ديالو تيق عمو وهرب. هنا سكار امر الضباعه باش يتبعوه ويقتلوه، وداك الشي نيت اللي دارو، بقاو تابعينه حتى وصلوا لواحد الجرف عالي بزاف. سيمبا زلق وطاح، وهنا كلشي سحب ليهم راه مات ورجعوا بحالهم. ومن بعد بان سيمبا اللي طاح فوق واحد الشجرة وما مات وهرب بعيد على المملكة. من بعد سكار رجع للقبيلة وقال لهم خبر موت الملك موفاسا وحتى وارث العرش سيمبا، وبدا كيمثل عليهم باللي ندمان حيت ما قدرش يعتقهم، وقال لهم دابا ملي مات الملك ووارث العرش هادشي تيحتم عليه يكون الملك جديد، والضباع هما اللي غادي يعاونوه في الحكم، اذا غادي يخليهم يعيشوا معاهم في المملكة. من بعد ما كانوا مشردين في المقبرة ديال الافيال، وهنا سيمبا كيتمشى بوحدو وسط الصحراء من بعد ما عيا من الجوع والعطش وطاح. هنا النسوره اللي كانوا فوقو كيتسناو غير يموت باش ياكلوه. سيمبا لعب معاه الزهر وجا النمس سيمون مع صاحبو الخنزير البري بومبا، فجراو على الطيور وبعدوهم على سيمبا، قربوا حداه وغير عرفوه سبع صغير خافوا وهربوا منه. هنا سيمبا فاق وشكرهم حيت عتقوه، وبداو تيهضروا وقال لهم ما بقى كيهمو والو حيت دار حاجة خايبة بزاف وما باغيش يهضر فيها. تيمون وبومبا شافوه مكتئب وحزين وحاولوا يواسيوه ونصحوه باش ينسى مشاكله ويخليها وراه. سيمبا مشى معاهم للغابه اللي كيعيشوا فيها وتفاجأ بها بزاف حيت منظمة ومتوازنه، والسر هنا هو ان الحيوانات كيعيشوا بلا افتراس وما كاينش شي واحد حاكم. قالوا ليه الا بغيتي تعيش معنا ما خاصكش تصيد وما تاكلش الحيوانات، ولكن ممكن انك تاكل الدود والحشرات كيف ما كيديروا هما. سيمبا اقتنع وعاش معاهم مده طويلة حتى كبروا ولاو صحاب. نرجعوا للمملكة القديمة اللي حاكمها الاسد سكار والضباع، اللي ولات كلها ارض قاحله بسبب الاختلال في التوازن البيئي اللي سببه الصيد ديال الضباع. وهنا زازو الطير اللي مازال وفي لعائلة موفاسا كيقول لنا باللي عائلتهم على الحافة بسبب الضباع. الضباع جاو هجموا عليه ولكن قدر يهرب منهم. هنا جا سكار لعندهم ونالا اكيد ما عجبهاش هذا الشيء، وقالت لسرابي اللي هي ام سيمبا انهم خاصهم يقاوموا يهربوا من المملكة، ولكن سرابي ما بغاتش وقالت ليها خاصهم يزيدوا يصبروا طير زمانهم ولعزهم ثاني. سكار صيفط الضبع باش يعيط لسرابي، مشات عنده سرابي وعرض عليها تاكل معاه الفريسه اللي قدامه، هي ما بغاتش وقالت ليه هادشي اللي كدير راه كيخلي المملكة بلا موارد بسبب الصيد. جاوبها انا الملك وندير اللي بغيت، وقال ليها جا الوقت اللي نتزوجوا فيه، حيت شحال هادي كانت رفضته على ود خوه موفاسا وعاود رفضته لثاني مرة، وباش يعاقبها امر الضبع تصيد كاع الحيوانات ديال المملكة. جا الليل ونالا قررت تهرب وتلاقات مع زازو اللي بغى يرجعها وما يخليهاش تهرب ولكن ما قدرش. الملك والضبع حسوا بشي حركة فحاول زازو يشتت الانتباه ديالهم، ونالا قدرت تهرب ومشات تقلب على شي حد اللي يعاونهم. نرجعوا عند سيمبا اللي كيلعب مع الفراشات وعجبو الحال، حتى داز من حداه واحد الغزال وهرب حيت خاف منه. سيمبا ما عجبوش الحال، فجا تيمون وبومبا وفسروا ليه بلي عادي الغزال يخاف منه حيت هو فريسة ديال الاسد، وبقاو كيتمشاو وكيهضروا على الغابة كيفاش كاع الحيوانات مهمة باش تكمل الحياة ديال بعضياتهم. سيمبا هرس واحد الحجرة كبيرة بزاف اللي كانت تحت منها بزاف ديال الدود اللي كانت وليمة ليهم كاملين، كلاو حتى حتى شبعوا وجلسوا يرتاحوا ويتاملوا في النجوم. سيمبا قال لهم باللي هاد النجوم عبارة على روح ديال الملوك العظماء كيحضيونا من تما. تيمون وبومبا بقاو كيضحكوا عليه. سيمبا تقلق حيت هاد الهضرة كانت ديال باه، ومشى يجلس بوحدو وهو جالس طاحت منه شعره في الواد اللي بالصدفة وصلت للقرد رافيكي، وغير شافها عرف باللي سيمبا باقي عايش. هنا تيمون وبومبا والحيوانات جالسين تيلعبوا حتى هجمات عليهم نالا باش تفترسهم. بقات تبعهم حتى حصلت بومبا وكانت غادي تهجم عليه، ولكن جا سيمبا باش يعتقو وبقاو مضاربين. وهو مازال ما عرف باللي هذه هي الصديقة ديال الطفولة ديالو. فاش عرفوا بعضهم تفاجئوا وبداو كيضحكوا، وقالت ليه باللي خاصو يرجع معاها للمملكة باش يشد الحكم ويرجع الامور كيف ما كانت. سيمبا رفض وما بغاش يمشي معاها، وقال لي هادو هما صحابي وهذه هي بلاصتي، ما نقدرش نمشي معاك. وخداها باش يوريها الغابة، وبقاو كيلعبوا وكيتفكروا الذكريات ديال الصغر. حاولت نالا تقنعو، ولكن هو مقتنع بهضرته حيت مازال كيرد عليه اللومه في الموت ديال باه. نالا تعصبات منه وقالت ليه ما بقيتيش سيمبا اللي كنعرف، ومشات وخلاته. وهنا كنشوفوا سيمبا كيتمشى بوحدو وكيتفكر الهضرة ديال نالا، حتى جا لعندو القرد رافيكي. سولو سيمبا شكون انت، وقال ليه انا هو اول واحد هزيتك وقدمتك للمملكة، وقال ليه باللي موفاسا مازال عايش. سيمبا تصدم وتبعو حتى داه للبركة ديال الماء وخلاه يشوف راسو في الماء حيت روح الملك مازال عايشه فيه. وهنا سيمبا تفكر الهضرة ديال باه اللي كان تيقول ليه باللي خاصو يشد بلاصتو في الحكم ويتحمل المسؤولية من وراه. سولو رافيكي وقال ليه عرفتي راسك شكون دابا؟ جاوبو انا الملك سيمبا ولد الملك موفاسا. سيمبا حس بالمسؤولية وزأر اول زأره ديال الاسد، وتبع الاثر ديال نالا حتى لقاها ومشى معاها للمملكة. وصلوا لقى تيمون وبومبا تبعوه وجاو باش يعاونوه. حاولوا يدخلوا للغابه ولكن لقاو بزاف ديال الضبوع عاسه على البلاصة، فخلاو بومبا يكون طعم باش يشتتوا الانتباه ديال الضباع. داكشي نيت اللي وقع. دخل سيمبا ونالا للغابه حتى القرد رافيكي جبد عصاتو واستعد للحرب. هنا سكار كيهدد سرابي باش يتزوجوا، وقالت ليه انت غير نكره مقارنة بالملك موفاسا. هي عصباتو فهجم عليها. وهنا جا سيمبا وهو يزأر بأعلى صوتو حتى تخلع سكار ويسحب له الملك موفاسا. نزل سيمبا عند مو سرابي وقال ليها باللي ما باقيش يخليها تاني. سكار كان مصدوم من هادشي اللي كيشوف وكيفاش مازال حي. جات نالا وقالت لهم باللي سيمبا هو الملك الحقيقي ديالهم وباللي خاصهم يحميوه. هنا سكار قرر يخدم الكذبة اللي كانت نجحت ليه، وقال لهم باللي سيمبا هو السبب في الموت ديال الملك. سيمبا اعترف حيت هادشي اللي متيق حتى هو، وبدا كيتوتر وما عرفش كيفاش يتصرف. سكار استغل الفرصة وبدا يضغط عليه حتى زلق وكان غادي يطيح من فوق الجبل. هنا تعاودت نفس اللقطة ديال باه موفاسا قبل ما يموت، وسكار خدا نفس القرار وبغى يقتلو بنفس الطريقة، وقال ليه دابا غادي نقتلك كيما قتلت باك. سيمبا شد في شعر عمو وطلع من الخطر وبدا كيهجم فيه بالهضره اللي قال ليه. فاش سكار حس بالتهديد امر الضباع تهجم على القبيلة، وهنا بدات الحرب بين الاسود والضباع. بومبا، تيمون، زازو، سرابي حتى نالا كلهم قدروا يتغلبوا على الضباعه. سكار شاف راسو خسر وهرب، واكيد سيمبا تبعو حتى وصلوا للتل. سكار طيح الودنين وبدا كيطلب فيه يرحمو ورجع اللومه كلها للضباع، وباللي هادشي كله هما اللي خططوا ليه وباللي هو ناوي يقضي عليهم كاملين. سيمبا حن فيه وقال لي غادي نعاقبك بداك الشيء اللي درتي فيا، ودابا خاصك تخرج من المملكة وما ترجعش ليها تاني. سكار كان غير كيتمسكن باش يغدروا، بداو كيتضاربوا، ومن بعد صراع كبير قدر سيمبا يلوحو من الفوق ولكن ما ماتش، وطاح حدا الضباع اللي دوروه. وجات شينزي اللي كانت معصبة منه بزاف حيت سمعت هضرته مع سيمبا عليهم باللي هو ناوي يقتلوهم، فتقلبات عليه الايه، هجموا عليه وقتلوه. سيمبا شد الحكم، ومن بعد مده قصيرة رجعت المملكة كيف كانت، وتزوج سيمبا مع نالا وولدوا امير جديد، وعاشوا في سعادة مع الحيوانات كاملين. وهنا تسالى الفيلم ديالنا، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالنا.